السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة من أخوكم محمد خلوق. عفوا. إن شاء الله بغيت نتقاسم معكم واحد التطبيق لاسترجاع النصوص المكتوبة إلى صوت، وصوت MP3. إن شاء الله. التطبيق ديالنا هو هذا. Me t'avoiser. ملي كندخلو للتطبيق وكنعطيو الصلاحيات ديالو، المهم ندخلو بهذا التطبيق شوفوه. Me t'avoiser. Me t'avoiser. اكتب النص وثقه وحرره هنا. Me t'avoiser. تصدير ملفات MP. ثلاثة غير محدودة أو الحالة المزاجية والسرعة والنبرة. المهم ما عليناش حنا ملي كنعطيوه الصلاحيات ديالو، حتى انا ديجا تبتو باش درت عليه تجربه، حتى انا ما كنت كندير تجربه على الشيء عاد كنتقاسم معكم. درت عليه تجربه ولقيتو يعني عجبني، جاني رائع، وقلت نتقاسم مع خوتي ما فيها بس. لهذا بصراحه انا كنبذل واحد المجهود، زعما صراحه اللي مجهود جبار، ما غاديش نفتخر عليكم. لهذا ما بغيتش هذا المجهود يمشي هباء ومنثورا. بغيت يعني بغيت خوتي المكفوفين كلهم يستافدوا كما انا كنبذل هذا المجهود هذا من اجلكم، لا شيء اخر. وحتى المبصرين ما فيها بس، ماشي مشكل. ان شاء الله نستأنفوا العمل. هنا كتجينا ملي كنديروا نعطيو الصلاحيه ديالو، كتجينا هذه الواجهه هذه غنحيدوها، نديروا ليه ليس الان. ليس الآن. حيدوها، ما عندنا ما نديروا بها. Me t'avoiser. اكتب النص وثقه وحرره هنا. هنا كيقول لك هذاك الا عندك شي نص لصقوه هنا. ولكن هنا عندنا اصوات. الاصوات عندنا حامد، حميد، وعندنا حمدان، حمدان، وعندنا زينة، زينة، وعندنا زهرة، زهرة، وعندنا هنا كل المذيعين، كل المذيعين، وعندنا هنا موسيقى الخلفية، موسيقى الخلفية، وعندنا هنا إعدادات التأثير. إعدادات التأثير. أنا باش ما نطولش عليكم نخلي لكم هاد الشيء تكتشفوه نتوما. وعندنا هنايا الا بغينا نستمعوا لداكشي اللي غنديروا، أنقر للاستماع. وعندنا هنا الا بغينا نحفظوه. يحفظ. مفهومة القضية؟ باش غنبداو نمشيو نشوفوا التأثيرات الصوتية موسيقى الخلفية. أو الموسيقى ديال الخلفية. يعني الا بغينا Me نزيدو شي، t'avoiser. Yves Stettement. بغينا نزيدو شي موسيقى على هاد الاوديو اللي غادي نصاوبو. كاين عندنا هنا بزاف ديال، تشغيل. عندنا هنا موسيقى، ها هي مثلا قف. الى اخره. هنا كاينين باش ما نضيعوش الوقت. تشغيل. وعندنا هنا في الجنب يعني آلة عندنا موسيقية. الآلة. هنا بغينا نختاروا عاوتاني موسيقى اخرين. موسيقى البوب الديناميكية. ها هي مؤثر. مؤثرات الى اخره. هنا فيه، انا ما بغيتش نطول عليكم، هادشي محت ساهل غادي تكتشفوه راسكم. هنا دابا غادي نرجعوا بحالنا شريط التم. Me t'avoiser. ونشوفوا موسيقى الخلفية. التأثيرات إعدادات التأثير. ما هي. إعدادات التأثير. هاد Image cancel. اعدادات التأثير هما ديال باش نطلع الصوت مثلا ديال الموسيقى او نهبطها، والصوت ديال القارئ اللي يقرا لي داك النص. 60% انا غير. 60% الى اخره. المهم انا ما بغيتش شريط. Me t'avoiser. إعدادات التأثير. عندنا هنا مثلا شوفوا شي صوت من الاصوات. مثلا عندنا هذا حمدان. حمدان، خدموا حمدان. حمدان. أنا الممثل صوتك الحصري. يمكنك معرفة أي نوع من الممثل صوت أنا. إذا كنت تعتقد أنني تناسب أي نوع من نوقفوه، حمدان. نوقفوه باش ما نضيعوش الوقت ونمشيو. اش بقى لنا؟ بقى لنا كل المذيعين. كل المذيعين. هاد كل المذيعين، شوفوا ما معنى كل المذيعين. Me t'avoiser. بدون تصنيف. عندنا هنا بالنسبه للانترنت عندي شويه ثقيله، كنعتذر. ها طلعوا لي شي موسيقات. حمدان. Arabique. Unite. مريم. Arabique. مريم. Yémen. صوت فتى حاد يستخدم. هنا صالح. Arabique. صالح زينة. Arabique. Saudi Arabia. صوت. الى اخره. وعندنا عاوتاني هنا قم بتعيين محرك TTS. الافتراضي. او المحرك الافتراضي الى اخره. المهم انا باش ما نطولش عليكم نشوف ربما نكتشفوا شي حاجه اخرى هنا. توصية. انا مازال ما اكتشفتوش بمعنى اخر. هنا انا الله. Arabique.
قلت هنا عربيك، وهنا التقاط Sensuing. هنا كاين عندي واحد الاشعار Me t'avoiser. مزاج مزاج صوت ذكر او صوت ذكر. المهم ما عليناش، حنا غادي نرجعو بحالنا باش ما نطولوش. قالت لي هذه ديالاش، قم بتعيين محرك TTS. نرجعو بحالنا شريط مره. Me t'avoiser. كل المذيعين هنا دابا غادي نلصقو هنا سميتو، اكتب النص وثقه وحرره هنا. نكتبو النص ونلصقو شي نص هنا ونشوفو، نديرو شريط التجربه. أدوات النسخ نافذة منبثق لصق. لصق. بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. جعلك ملاه من المطمئن قلوبهم والمنشرح صدورهم والمضاء دروبهم والمجاب دعواتهم والرزق. دابا هذا قراه لنا القارئ ديالي، راه نشوفو القارئ ديالو هو اش غايقول لنا. أنقر للاستماع. أنقر للاستماع. تركيب 0%، 11%، كمل. 22%. تحسين جودة الصوت. بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله جعلكم الله من مطمئنة قلوبهم والمنشرحة صدورهم المضاءة دروبهم والمجاب دعواتهم ورزقكم ربي طول العمر وصلاح العمل مع طيب المقام وحسن الختام وجعلكم من أحباب سيد الأنام وادخلكم جنة الفردوس المهم بسلام. هنا عندنا حاجه. اللهم إنا نسألك أن ترحم موتانا وموتى المسلمين جميعا وأن تغفر لنا هنا بغينا ولوالدينا. ندخلوا الموسيقى. موسيقى اللهم هنا آمين. ندخلوا الموسيقى هنا. Me t'avoiser. Yves Stettement. المهم انا ما غندخل لا موسيقى لا والو، غادي نرجع بحالي شريط للتعريف باش ما نضيعش الوقت. Me t'avoiser. موسيقى غندير لي حفظ. يحفظ. ندير لي حفظ، وهنا كتختاروا الاصوات اللي بغيتو نتوما بالطبع. حدد اسم العمل 0309. هنا كيعطيك حدد يقول لك اسم العمل. حدد اسم العمل، يعني هذا الاوديو اش بغيتي تسميه. انا ما غادي نسميه شيء، غادي ندير ليه تأكيد. تاكيد ونخليه يمشي. جاري العمل في الإنتاج 15%، 75%. تم تركيب الصوت بنجاح. Me t'avoiser. جار تحميل الصوت. Me t'avoiser. تحميل. Me t'avoiser. تشغيل العمل. هنا قال لك تشغيل العمل، نديرو التشغيل ونسمعوه. Yves Play. بلاي هيا. بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. جعلكم الله من مطمئنة قلوبهم والمنشرحة صدورهم. وهذا هو الشرح ديال هذا التطبيق، ونتمنى من الله عز وجل انكم وفقت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حتى لشي تطبيق آخر بإذن الله. السلام عليكم.